أهلا وسهلا بكم في مطبخ أمولة للكيتو دايت واللو كارب والأكل الصحي. طبقنا اليوم طبق جميل ومميز، دونت الدجاج بصوص. شوفوا المقادير وطريقة التحضير. نحتاج لدونة الدجاج مع الجبنة. أنا خديت صدرين دجاج قطعتهم قطع صغيرة باش نحطهم في المفرمة الكهربائية. نحتاج لتوابل، ملح، فلفل أحمر، توم بودر، بصل بودر، فلفل أسود وزنجبيل. ونحتاج لمعدنوس، ونحتاج لملعقة دقيق الترمس باش نجمعوا الخليط. ولا تحطوا التوابل اللي تعجبكم، يمكن تحطوا بصل أخضر مفروم، أنا ما عنديش، عوضته بالبصل الجاف. عندي المفرمة الكهربائية نحطوا فيها قطع الدجاج، طبق سهل ولذيذ. نحطوا المعدنوس أي مقدار تحبوه، نص ملعقة زنجبيل، نحطوا فلفل أسود نص ملعقة ولا زي ما تحبوا انتو. نحطوا البصل بودر، نحط ملعقة كبيرة بصل. نحطوا الثوم بودر نص ملعقة، فلفل أحمر إذا كنتوا تحبوه حار ولا سبايسي شوية نحط ملعقة. نحطوا ملح، أنا حطيت ملح الهيمالايا. الدجاج يحب الملح فنحط ملعقة. حطيناه في المفرمة الكهربائية. نحط ملعقة دقيق الترمس، نشوف ملعقة سدة ولا لا وبعدين نزيد، بس تو حطيت ملعقة دقيق الترمس. وفي المفرمة الكهربائية نفرم الخليط. شوفوا الخليط التم قعدت زي العجينة، بعد تحسوه زي العجينة يعني التم خليط الدجاج مع التوابل. شوفوا كيف القوام، هذا هو القوام اللي نبي نخلط، يعني ملعقة واحدة من دقيق الترمس لمينا قوام دونة الدجاج، يعني مش محتاجين لبيض. باش نشكل دونة الدجاج ناخد كيس، اي كيس غذائي، ونحاول نحط الدونة فيها. باش نشكل على هيئة دوائر بمقص المطبخ نقصوها. وكيف نشكلوا الدونة، عندي قالب سيليكون اللي يخش المجمد الكهربائي، ولا اذا ما عنديش قالب السيليكون ندير دوائر في اي طبق ونحطها في المجمد. نشوف مع بعضنا كيف نديروها. ندير هاي الدوائر، الطبق سهل. والخليط تماسك بملعقة الترمس، يعني ما نحتاجوش بيض. اذا ما فيش قالب قلنا نستعملوه عادي، نقدر ندير دوائر والحجم اللي تحبوه. ونكمل المقدار ونشوف وش ندير. بعد كملنا المقدار ومقدار الدجاج المفروم، حطيناه في السيليكون بالشكل هذا ولا سويناه بالشكل هذا. تو شو بندير، نحطهم في المجمد او الفريز لمدة ساعتين. وفي هذه الاثناء نحضر معاكم صوص الجبنة اللي بيمشي مع دونة الدجاج. نحضروا صوص الجبنة اللي بيمشي مع دونة الدجاج. شنو يحتاج صوص الجبنة؟ سهل وبسيط. خديت كوب حليب، يا حليب جوز الهند يا حليب اللوز، اي حليب تحبوه. بالنسبة للكيتو حليب اللوز ولا الجوز الهند. خدينا نص كوب كريمة وجبنة، انا بنديرها صوص احمر، جبنة
الحمراء الشدر، وهلا ما في قدر على النار. نفتح القدر، نحط كوب الحليب، نحط نص كوب الكريمة، ونخلطوها. نخلي الكريمة والحليب يغلوا باش نضيف الجبنة الشدر الحمراء. وش خطرت لي فكرة بني بناخد فلفل ملون باش نزينوا بيه الدونات. الحليب والكريمة غليوا، نحط الجبنة ونطفي عليها النار ونخليها تدوب. في عندنا عندي الماكينة نقطعوا بيها الفلفل باش حتى توفر لي الوقت. عندي فلفل ملون، ناخده فلفل احمر. طلع لي الفلفل، هي صوتها شوية مزعج لكن هي تسهل لي كثير الامور يعني. اعطيني فلفل ملون فاقل من دقيقتين، فلفل ملون باش نزينوا بيه. طلعنا دونات الدجاج من المجمد وتماسكوا كويس باش يساعدونا باش نقدروا نقلوهم. طلعتهم من القالب. تو حطيت زيت على النار، زيت القلي، ونشوف كيف نقلوا الدونات. وفي هذه الاثناء ضربت بيضتين، حطيت ملح وفلفل، وعندي بقسماط، لكن مش بقسماط الخبزة، بقسماط حبوب الترمس. كان تبوا تعرفوا كيف تديروه، خلولي تعليقاتكم إذا حابين كيف صنعت مجروش الترمس أو سمادينة الترمس من حبوب الترمس. لأن أنا ما استخدمتش، في ناس يستخدموا مبشور اللوز، مبشور جوز الهند، لكن بصراحة ما نجحتش معي. لكن مجروش الترمس نجح 100%. ناخدوا الدونات نغطسوها في البيض، غطسناها في البيض، وبعدين نحطها في مجروش ترمس. كأنها خبزة المرحية أو البقسماط. نحطها بالشكل هذا مجروش الترمس، بعدين نحطها في الزيت. ندير الثانية، ونواصلوا نكمل المقدار ونقلوا الدونات الدجاج بمجروش الترمس. خلينا الدونات الدجاج يتحمروا، تو نشوفوهم. هما كل ما يتحمروا كويس تزيد القرمشة. ودونات الدجاج بمجروش الترمس لأول مرة على اليوتيوب على قناة أمولة، وصفة ناجحة للكيتو دايت واللو كارب والأكل الصحي ولمرضى السكر. نطلعوهم على ورق، نخلوا باقي المقدار يتحمر، ونشوف الدونات بصوص الجبنة في طبق التقديم. خلينا دونة الدجاج بردت شوية، وكنا قبل محضرين صوص الجبنة الحمراء، وحضرت معكم فلفل للتزيين زي ما تحبون. خلطت فلفل لأن محتاجينها في الكيتو. تو نشوفوا كيف نزينوها، وكل واحد على حسب تزيينه. زي كان تقدروا تقدموها هيك، تقدروا أي واحد يزينها يعني. أنا غمستها في الجبنة، نرش عليها فلفل الملون، تزيين زي ما تحبوا. رشينا عليها فلفل، نغمسها في الجبنة، ونرشوا عليها الفلفل. هي حتى بالجبنة فقط شكلها حلو. نرش عليها الفلفل، ونكمل المقدار ونشوفوها في طبق التقديم. طبق دونات جاهز في
طبق التقديم. تو نشوفوا الطعم. هذه الدونات انا زينتها بالفلفل وصوص الجبنه زي ما تحبوا زينوها. بنشوفوا طعمها ما شاء الله، طعم حلو بمجروش الترمس كأنها الخبزة المرحية أو البقسماط. جربوه، طعم لطيف جدا. وما تنسوا اللايك والاشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس باش تشوفوا كل جديد على قناتي. وصحة وهنا.